زعلان عليك يا مصر، شادي المحمودي. زعلان عليك يا مصر، زعلان عشانك. تعبان منك يا مصر، تعبان عشانك. قلقان عليك يا مصر، سهران عشانك. هو انت مش عيانة؟ واجب عليا الوقوف لو كنت تعبانة؟ مش واجب عليا الخوف من موتك؟ ما انت ما تموتيش يا ام الحياة، ولو موتك كان فيه الحياة ما كانتش الدنيا قامت من البداية. انت يا مصر البداية، وانت معنى النهاية لو قرروا مرة موتك. زعلان عليكي مش زعلان منك، ما هو انت امي وانا ابنك، ومرضهاش زبة في وشك ان عسكر على كرسي عرشك في سواد الليل يمص دمك. يرجعوا يحكموكي ويركبوني الفيل ويقولوا نجحت، نام بقى وتهد، اسكت بقى وتلم، عشان نشوف شغلنا نرجع لسيل الدم ولعن السلسفيل. زعلان عليكي من عساكرك، من كلابك، من نخبك واخوانك، ولاد كتير سايبينك في حالك. وانت يما ام الغلب، ما بتعرفيش تكرهي عيل من عيالك، ما بتعرفيش تشخطي في الجيران مهما جرالك. ده انت ست البيت الكبيرة اللي ملهاش في الارض قيمة الا ما بين اهلها، فاكرين لها ايام شبابها وسعدها، وبيحلموا من تاني تعود تسكن ما بينهم، تنشر عليهم عطرها وتأنسهم وتجالسهم، تحس بيهم وتونسهم. حالف اغيرك يما وغلاكي، حالف اشفيكي من عياكي، اقومك للبيت ست بيت، تحكم وتؤمر في الجيران، تحسس الناس بالامان، وتروح تزورهم لما يطلبوا منها المعونة والمشورة، فتقوم تساعد زي زمان وان ما كانش في اليد حيلة. حالف لقطع الايد الطويلة اللي اتمدت في يوم عليكي، وارميها تحت في الزبالة مطرح ما راحت مطرح ما جت، وكل الناس العوالة راح تعرف بكرة ان كلامي جد، وان يدي تنقطع قبل ما تتمد يد عليها من كل فاجر، كل ظالم، كل فاسد، ظابط لواء او اي حد، ظابط لواء او اي حد.